جايبين هاي الطباخ السفري خمس عيون، قابل للطي وهمين سهل الاستخدام، وعنده جداحة داخلية مثل ما تشوفون، سهل الاستخدام ويفيدك في سفر ورحلات، في التخييم، وحتى في تسلق جبال. وهمين تجي داخل جنطة قماش مالته عالمود ما ينخرب. جودة مال طباخ، شي مرتب وأنيق، وهم عنده قوة هائلة، قوة النار مالته 12800 واط، يعني ما شاء الله تقدر تحضر بيه باجة. وعنده صوندة طول مالته حوالي 40 إلى 30 سنتيم، وتتركب على هاي القنينات. طبعا هاي طباخ سفري كلش أنيق ومرتب وقابل للطي، وسعره كلش مناسب، فقط 60,000. وسعر هاي القنينة متروسة.